بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. إخواني أخواتي أيثمة ثمثين، السلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته. أسأل الله أن يحفظكم جميعا من كل سوء. اللهم إنا نسألك التقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان، فأعنا على طاعتك. اللهم ارفع هذا الوباء عن البشرية كافة. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين. إخواني أخواتي، نلقاكم مجددا في هذا اللقاء في هذه الجمعة المباركة ليذكر بعضنا بعضا. ربنا قال في سورة الذاريات: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. إخواني أخواتي، المسلم لازم يعمل في هذه الظروف على مستويين. المستوى الأول على مستوى العبادات من خلال توثيق الصلة بالله جل جلاله، من خلال حسن الظن بالله. والمستوى الثاني على مستوى المعاملات في تعاملنا مع المخلوقات، تعاملنا مع الخالق جل جلاله وتعاملنا مع المخلوق مع البشر. نبينا صلى الله عليه وسلم كان يبشر الصحابة رضي الله عنهم بقدوم رمضان، فيقول في حديثه الشريف: شهر رمضان شهر مبارك فرض الله عليكم صيامه، إلى آخر الحديث. إذا تمعنا في هذا الحديث ندرك جملة من اللطائف والفوائد. الفائدة الأولى أن النبي عليه الصلاة والسلام يبشر الصحابة رضي الله عنهم بقدوم رمضان، وبشرى النبي عليه الصلاة والسلام تمتد عبر الزمان وعبر المكان، فهو رسولنا جميعا وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. إذن وهو يبشر الصحابة رضي الله عنهم بقدوم رمضان، فهذه البشرى تمتد إلينا، تمتد إلى جميع الناس عبر الزمان وعبر المكان. ثم أن هذا رمضان شهر معظم عظمه الله عز وجل، أن قرنه في كتابه كما في سورة البقرة في الآية 185 ربنا قال: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. باش ربي يبين بأن هذا الشهر مبارك وشهر عظيم وشهر جليل. هو شهر الاستثمار، شهر الاستثمار في الطاعات، شهر الاستثمار في القربات، شهر الاستثمار في القربات، بل وفي جميع الطاعات التي تقرب الإنسان إلى ربه وتحسن علاقته مع الخلق جميعا. أعود إلى حديث النبي عليه الصلاة والسلام يقول: شهر رمضان شهر مبارك، مبارك في أيامه، مبارك في لياليه، مبارك في الطاعات التي يؤديها المسلم والمسلمة في هذا الشهر المبارك تقربا إلى الله عز وجل. ثم قال النبي عليه الصلاة والسلام: فرض الله عز وجل عليكم صيامه. إذن فشهر رمضان فرض علينا صيامه. وهذا ينسجم مع قوله تعالى في سورة البقرة في الآية 183 ربنا يقول: يا أيها الذين آمنوا، هذا خطاب تشريف، يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. إذن كيف نستعد لاستقبال هذا الشهر المبارك، هذا الشهر المعظم؟ نستقبله على مستويين. المستوى الأول من خلال تحسين علاقتنا بالله عز وجل وحسن الظن به.
نبدأ بالتوبة. التوبة النصوح بشروطها المعروفة شرعا. إذا كان الإنسان غلط مع الإنسان عنده شروط للتوبة النصوح. إذا كان غلط مع رب العزة جل جلاله أيضا عنده شروط. ربنا عز وجل يأمرنا بالتوبة النصوح جميعا، والنبي عليه الصلاة والسلام يقول في الحديث الصحيح: كل بني آدم خطاء وخير الخطائين التوابون. وربنا يخاطب العصاة مهما عصوا ربنا. ربي سبحانه يتمسلاي وقاذ يعصان ربي سبحانه يسوى لسن قرسن مرحبا يسون لا سلمان ون ثوبث ثبورثن التوبة ثلدين. ربي سبحانه افتح باب الرحمة وباب التوبة، يخاطب هؤلاء العصاة بقوله: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. الخطاب الأول يخاطب العصاة الذين اللي راهم غارقين في الذنوب وفي المعاصي، يقول لهم: قل يا عبادي، يعني يخاطبهم يا عبادي، وهذا خطاب التشريف. يعني رب سبحانه ما سلبش منهم هذا الغطاء الشريف وهذا المقام الرفيع رغم أنهم عصاة غارقين في الذنوب، ولكن رب سبحانه يقول لهم: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم، لأن المذنب في الحقيقة أساء إلى نفسه، أسرفوا على أنفسهم بالذنوب والمعاصي المختلفة، الصغائر والكبائر بينهم وبين الله، بينهم وبين خلق الله. لا تقنطوا من رحمة الله. ربنا يزرع الأمل الذي يدفع إلى العمل. يقول لهم العصاة: لا تقنطوا، لا تيأسوا، وديننا دين الأمل. أفتح قوسا مهما لأذكر إخواني وأخواتي بأن الله يزرع فينا الأمل. نذكركم بقصة يوسف عليه السلام، وتعرفوا كامل القصة نتاعو. نهار اللي داه خاوتو، تعرفوا الحكاية واش صرا فيها، وبعدين جاو العشية يبكيو: وجاءوا أباهم عشاء يبكون قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب، ورش فأكله الذئب حفص، وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين. والحكاية تعرفوها، وجو يبكي وهما على بالهم واش داروا إلى آخره. قال: بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون. اجتمعت عوامل اليأس على يعقوب، ولادو داو خوهم اللي هو يوسف، وجابوا دليل الإثبات بالدم اللي جابوه على قميصه على أنه كلاه الذيب، وما قالوش لباباهم ضاع منا وما لقيناش وما على بالناش وراه، لا، جابوا له يعني خبر متيقن منه، يعني بيقين. قال: فأكله الذيب، يعني جابوا دليل الإثبات، وجاءوا على قميصه بدم كذب، هكذا قال القرآن. ولكن بالنسبة إليهم أحضروا دليل الإثبات الذي يثبت صدق دعواهم. وزيد أكثر من ذلك من عوامل اليأس أنه مرت سنوات وسنوات طويلة، المفروض سيدنا يعقوب ييأس، لأنه ييأس من ولده خلاص، وييأس من رحمة الله، ولكنه لم ييأس. وإن اجتمعت عوامل اليأس عليه في مشهد آخر، يقول القرآن الكريم، قال الله عز وجل كي جمع أولاده سيدنا يعقوب، قال لهم: يا بني يذهبوا فتحسسوا من يوسف وأخيه ولا تيأسوا من روح الله. يعقوب عليه السلام يزرع الأمل وإن اجتمعت عليه عوامل اليأس، وقال لبنيه: ولا تيأسوا من روح الله. إذن فديننا دين الأمل، يزرع فينا الأمل. لذلك ربنا عز وجل وهو يخاطب العصاة قائلا: لا تقنطوا من رحمة الله
هذا تأكيد آخر. والتأكيد الثالث: إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. ربي تمسلاي وقاذي يعصان أسني السوال يا عبادي يزان ذقولا وننسن السيرم باش ذثوفن ربي سبحانه. أما الذنوب خذمن يارسنا كذ وينثني دي خلقا نغيارسنا كذ العباد ما يوني ذنب يارس ربي إلى ثلاثة شروط التوبة النصوح. الشرط مزور. الشرط الأول هو الندم على المعصية، فنادم إلى قد يندم فين قاصى ربي. الشرط الثاني اللي هو الإقلاع عن المعصية، فنادم يخدم ذيريث إلى قثيج. مثلا إذا كان هو يدير الربا مثلا يتخلى عن الربا، يقلع عن الربا. أي معصية يرتكبها العاصي يتخلى عليها، وهذا شرط أساس من شروط التوبة النصوح. يخدم المعصية لا قتيج. الشرط الثالث هو العزم مستقبلا ألا يعود إلى تلك المعصية أو إلى المعاصي الأخرى. إلى قد يسعو النية سيغر ذات أريد سوغالا غادي يعصو ربي، أذي يرحم ربي ثي مزورة يسعد ثي نقورة أكن قارن يمغارن ذي زيه. إذا كان الإنسان ارتكب ذنب في حق خلق من خلق الله يضاف الشرط الرابع وهو رد المظالم. إذا كان الإنسان مثلا خدام وكلا العرق نتاعو ما خلصوش وما عطالوش حقه، لازم يتوب منه، يطلب منه المغفرة ويعطي له حقه. إذا كان واحد كلا مثلا فرط في أمانة في وديعة لازم يرد المظالم، لازم يرد الأمانات ويحافظ عليها، وهذا شرط أساس وهو الشرط الرابع. ما إلا يون يذنبك تخلقيث إلى قد يثوف يرسي يذسن، ما إلا يستخدم خدام يتشاثي ذييس إلى قد هذا سيفك الحقيس وهذا سيضرب السماح. ما إلا يون يذنب أكو ذيونا من تسا يتخلقيث إلى قد يضرب السماح يذس يسيس، وإلى قصير الحقيس نغلامنا إلا نجري فاسنيس. إذن يكون تحسين العلاقة مع الله عز وجل بالتوبة النصوح بشروطها المذكورة، وكذلك بالاستعداد النفسي للاجتهاد في هذا الشهر المبارك شهر رمضان. إذا كان رمضان اللي فاتوا عندنا صلاة التراويح وعندنا القيام والناس تتلاقى والعائلات يتلاقاو، ولكن الآن لازم نستعد نفسيا لاستقبال هذا الشهر الفضيل لنجتهد أكثر في الطاعات وفي القربات وفي الباقيات الصالحات. إذا كان الإنسان يختم القرآن مثلا مرة في شهر رمضان، الآن يجتهد أكثر مع هذا الوباء، وباء كورونا، نسأل الله أن يرفعه عنا جميعا. إذا كان مثلا لازم يتصدق أكثر. إذا كان يقوم الليل في رمضان في المساجد، وهذه السنة تعذر ذلك إن شاء الله والله أعلم بما سيحصل، لازم الإنسان يعوض ذلك بقيام الليل مع عائلته مع أسرته مع أولاده، يقوم الليل معاهم، يصلي التراويح مع بعض. وربما هذه الفرصة لن تتاح إلى نهاية أعمارنا. وكثير منكم يا إخواني ربما اللي صلى 50 سنة اللي صلى أكثر ولا أقل، كل ما يجي رمضان يجتهد يروح بعد ما يفطر بعد المغرب يروح للمسجد ويتنافسوا الناس ويتسابقوا باش يحظوا بالصفوف الأولى ويصليوا التراويح، وكان اللي يصلي صلاة التهجد في الجوامع وما صلاوش صلاة التراويح مع الأسر نتاعهم. إذن هذه فرصة متاحة باش نصليوا مع أهلينا مع أولادنا مع موالينا، وهذه فرصة ذهبية نستثمرها في المحنة منحة، وربما لا تتاح لنا هذه الفرصة يعني في مستقبل الأيام أو في مستقبل الأعوام. إذن هي فرصة نستثمرها في تلاوة القرآن، في صلاة التراويح مع أهلنا. في غادي غاية مثلا في استماثين هذا تصق مذانا ثلث نسن مرة قوى رمضان زالني الجوامع، ولكن أقول هذه الزال هذه فرص تاغنيس رمضان، هذه الزال التراويح هاك شولتيس هاك ذي مولانيس ثمطوطيس الراويس وكذي جوجن وكذا إلى آخره
أسدكر ثواشولت يعني أسرنا مهددة، وأنتم تعلمون ذلك. الأسرة هي النواة الأساس في بناء المجتمع. إذا كانت الأسرة قوية متماسكة كان المجتمع كذلك قويا متماسكا، وإذا كانت الأسرة ضعيفة مهزوزة يكون المجتمع كذلك حتما. إذن هي فرصة ذهبية لتوثيق الصلة مع أفراد الأسرة، وهذا يمتد إن شاء الله تعالى إلى المجتمع الذي يتشكل من مجموع الأسر. ثوى الشولت ذنتساثي ذي الساسن تمتي ما ثوى شولت تقرز تدوكل ميعقلني قالن ميعقلني مولان أتجهد ثوى شولت وما تجهد ثوى شولت، ولا ذي المجتمع مرة أذي يعيش ذي لهنا ذي ثلويث. أوها ربي أنفرس تونيت رمضان باش نمي عقال، باش نمي حذار، باش نمي حراز، باش نمي السان. شفا مزيكايت مثلا في ستماثين تسملين يعقالن الكانون تزين ديال الكانون الريف الكانون الله يا ربي الله غصلا نوستالجيا تبعد، ولكن سيد المكثين دايني قلان دايني قلهان، ولكن السان تفضط واشولت الطاس بوغرني تسايشيت واشولت النغ الانترنت كل يوم ندا كل يوم ندا يتوحدث كل يوم يسايشي وحدث، ولكن ثورة صوتنا كين تسيدير ان دوكل ان ميعقال والميحذار باش ربي أغدي ولي ستيطنا الرحمة. إلا وين النظر كذلك الإنسان يجتهد في الطاعة في القربات وفي تحسين أيضا علاقته بالله من خلال الذكر، يلتزم الذكر. ربنا قال يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هذه العبادة الميسورة نتمثلها أكثر في شهر رمضان، في شهر الاستثمار في الطاعات والقربات. نذكر الله عز وجل أكثر، نقترب من الله أكثر، هي فرصة متاحة لنا جميعا. أما على مستوى المخلوق المستوى الثاني نحسن علاقتنا أيضا مع المخلوقين. ربنا قال في سورة الحجرات في الآية 13 ربنا قال وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. ونحسن علاقاتنا مع المخلوقين مع الخلق من خلال تمثلنا للعبادات الاجتماعية التي يتعدى نفعها إلى الغير، لأن العبادات الفردية هي عبادات قاصرة النفع، أما العبادات الاجتماعية فهي متعدية النفع. نروي لكم حكاية ابن عباس باختصار. ابن عباس مرة من المرات كان معتكفا في المسجد النبوي، معتكف وأنتم تعرفون أحكام الاعتكاف، كان مصليا ذاكرا تاليا للقرآن إلى آخره. وبعدين شاف في الجامع واحد الإنسان مسلم يعني يكسوه ثوب الوجوم الحزن، راح له قالوا ما بك يا أخ الإسلام، حكى له همه حكى له مشكلته حاجته. واش قالوا ابن عباس؟ قال هيا بنا. كي خرجوا مع بعض كي وصلوا إلى عتبة المسجد هذاك الإنسان ذكر ابن عباس قائلا أنسيت ما أنت فيه يا ابن عباس؟ أنت راك معتكف المفروض ما تخرجش من الجامع. واش قالوا ابن عباس؟ قال له ما نسيت ما أنا فيه، ولكنني سمعت صاحب هذا القبر مشيرا إلى قبر النبي عليه الصلاة والسلام في المسجد النبوي يقول، يعني تعدد الروايات ولكن القسم المشترك بين هذه الروايات، النبي عليه الصلاة والسلام يقول اللي يمشي في حاجة خاوته في حاجة الناس باش يقضيها له، معنى يدير فيه الخير يعاونه، والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه. هكذا يقول النبي عليه الصلاة والسلام في حديث آخر. في رواية البخاري ورواية مسلم رواية فيها كرب ورواية فيها كربات، يعني على اختلاف الروايات بين البخاري ومسلم. المقصد الأساس أنه اللي يمشي في قضاء حاجة خاوته حاجة الناس أكثر من أن يصلي في هذا المسجد، يعني في المسجد النبوي حيث الأجر مضاعف كذا وكذا من الأجر ومن الحسنات ومن الطاعات ومن القربات، فقط باش النبي عليه الصلاة والسلام يعلمنا كيف نهتم
بالعبادات الاجتماعية، فعل الخير، والناس يديروا الخير كثير والحمد لله، خاصة في شهر رمضان. اللي موالف يدير مطعم الرحمة الآن ما يديرش مطعم الرحمة مع ظروف الوباء، لابد من مراعاة الاحتياطات والتدابير الاحترازية. الآن هذاك المال اللي ناوي باش يعطيه للفقراء يعني في شكل مطعم، لا، الآن يعطيه نقدا هذيك الأسر المحتاجة والأسر الفقيرة. والآن في الحقيقة يعني دائرة الاحتياج اتسعت، حتى الناس الخدامين الآن ما يخدموش أصبحوا محتاجين. لذلك اللي ناوي يدير مطعم الرحمة ولا يديروا هذوك الموائد نتاع الشوارع في الطرود في الطريق وكذا، يعطيها نقدا ولا في شكل طرود ولا في شكل مواد غذائية هكذا، ماهوش طيب ولا كذا، لا طعام ولا شيء. علاه؟ وكل واحد على باله باحتياجاته. كي تعطي له دراهم، كاين الفقير اللي يشري اللباس لولاده عنده احتياجاته هو يعرفها، تعطيها له نقدا باش يستفيدوا منها أكثر، وعندك أجر كبير. الرجال والنساء يلي راهم يديروا الخير خاصة في رمضان، إنما يتعوض الكيفية، لا ميثود تختلف، فقط الطريقة. والحمد لله شريعتنا تتكيف مع جميع الأوضاع، فهي شريعة صالحة لكل زمان ومكان، لما تملكه من خاصية الثبات والمرونة. الثبات في المحكمات، في القطعيات، في الأصول، والمرونة في الفروع وفي الجزئيات. فشريعتنا تستجيب لجميع الظروف. كي كنا عايشين ظروف عادية عندنا أحكام شرعية نتعامل بها، الآن نعيش في ظروف غير عادية عندنا أحكام شرعية ترافقنا ونرافقها ونتكيف مع مقتضاها. أو قاذ يقول فن خدم الموائد مطاعم الرحمة أسقواسا خاطي أين ثنوي ذاك يا جمان غاولت ما أتفكد ذريم إيوي قاذي حواجاني الليلاني مغفان أطاسي خدام خدمن قبل كورونا ياكي، ولكن تورو خدمنا راه حواجن ما استفكد ذريم ما ديال لبسان وراويس أثني الصفراح ماشي كان ذي القوث أين حواجات يخدم وكن تصفرحم أكوني الصفرح ربي. وربي سبحانه يوم راغي دي القرآن ذي الآية طاس مثلا مدينة ذي سورة الحج الآية 77 إن وافعلوا الخير لعلكم تفلحون، وإن ذي سورة الكهف الآية 110 الآية ثنقروث فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. ربي اسمه العمل الصالح، أما ذا الطباء، أما ذا لي بومبيي، أما ذا وقاذي زيزديان، أما ذا فرمليان، أما ذا المحسنين، أما ذا وقاذي تاع السنة كان فلان غذي قيض، أما ذا وقاذي قدشني ثوذرين، أما ذا مضبرني ثوذرين، أما ذا لي كوميتي د فيلاج، أما ذا لي كوميتي الحومات، أما ذا الجمعيات، أما أكن مثل ما كن من الله إن شاء الله المعاون في الخير. وربي يناد وتعاونوا على البر والتقوى. هكذا نحسن حياتنا، نجمل حياتنا بتمثلنا لهذه القيم الاجتماعية التي تقوي العلاقة فيما بيننا. وفي النهاية ما هي النتيجة؟ قوينا علاقتنا مع رب سبحانه عز وجل من خلال حسن الظن به. قولوا مرحبا باللي أعطى الله، أي ندفك ربي مرحبا لا سلامة، قدر الله وما شاء فعل. أنصبر أكني نصبر نسعى الأجر ذا قرآن ربي سبحانه القرآن ينادي إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. الأمر جلل ولكن الأجر أكبر. والله يرحم الشافعي نهار اللي قال والصبر في النائبات صعب ولكن فوات الثواب أصعب. نسير دينان الفلس يعفو يرحم إن الداعي الأيام تفعل ما تشاء وطب نفسا إذا حكم القضاء ولا تجزع لحادثة الليالي
فما لحوادث الدنيا بقاء. وكن رجلا على الأهوال جلدا، وشيمتك السماحة والسخاء. يغطى بالسماحة كل عيب، وكم عيب يغطيه السخاء. فلا حزن يدوم ولا سرور. إن شاء الله هذا الوباء سيرفع وتعود الأمور كما كانت وأحسن، وربنا على كل شيء قدير كما قال في سورة ياسين في الآية 82: إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فلا حزن يدوم ولا سرور ولا بؤس عليك ولا شقاء، إلى أن قال: إذا ما كنت ذا قلب قنوع فأنت ومالك الدنيا سواء. ومن نزلت بساحته المنايا. أتصر قموثنا فلسن يعفو يرحم لولو فاقي قموثن كورونا لانو قاعد يموت نسلهلك وايض قارنك الموت يوث سبا ماشي ذي يوث ثساد الموت سلحار في البا ثفاد الهلاك ذي السبا وراس زميرنا الطبا أرسل بابن القبة أم شافع تشيني ثساد الموت سلحار في الثا الصورة يوثها ثوثا الروح يساعد المرثى لا تتسسن الوراثة كل يوم كان يتمني ثساد المس الحرف الذال السيسموري اللي في ذال في الهازغ لا الساذال الفقير كذا الغني لهلاك كثرا ولهلاك كين كورونا بالذات اشحال يقموثنا فلسن يعفو يرحم. ولكن كدنا الامام الشافعي يناد: ومن نزلت بساحته المنايا فلا أرض تقيه ولا سماء، وأرض الله واسعة ولكن إذا نزل القضاء ضاق الفضاء. مرحبا استكشى ربي أكا نحسن العلاقة أكو ربي سبحانه باش غدي ولستنا الرحمة ونحسن العلاقة يرنا نتعايش باش نعيش ذي لهنا ذي ثلويث أنمي عقال ورب غدي ولي ستنا الرحمة يثمثن. إن شاء الله نسأل الله أن يبلغنا رمضان، إن شاء الله يجعل ربي سكذا يزمنا رمضان سلهنا ستلويث، يجعل ربي سكذا الذين يحسنون الاستثمار في شهر الاستثمار شهر رمضان المعظم. وإن شاء الله وقاذ يموتنا في اللسن يعفو يرحم إمولان أثني الصبر ربي أكن دينزل ربي صبر دينزل ربي إن شاء الله القضاء. اللهم أكرم نزلهم ووسع مدخلهم ويسر حسابهم ويمن كتابهم وثقل ميزانهم بالحسنات. عائلات الموتى أسأل الله أن يلهمكم جميعا الصبر والسلوان واليقين والإيمان بقضائه وقدره. المرضى سأل الله لهم الشفاء إن شاء الله أكون يفكر ربي مرة إن شاء الله الشفاء وقاذ يعني يهلكن وقاذ صحان. ألبسكم الله جميعا ثوب الصحة والعافية. أكون يفكر ربي مرة ثزمرث زمورث جاون لهنا ثلويث أرثم لليث سلام ربي في اللوان. أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.